هيا السلام عليكم، مبروك عواشركم وبصحة فطوركم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم عندنا ماتش الثالث في العمارات، وحنا دابا في العمارات عندنا ماتش اليوم صعيب، يا اما نربحوا يا اما نربحوا. شي حاجة اخرى من غير هادشي راه ما كايناش. هادشي خصهم يعرفوهم الدراري بقاو علينا ما لاعبينش، ما كاينينش، انا مريض، انا مضروب، ما عرفتش الصراحة الفرقة كيفاش تمشي في هذا الماتش. كما كتعرفوا كنت ضربت في اخر ماتش في عمارات، ولكن دابا راه مزيان، بانديت هذاك الشيء ولا داك الشيء زوين. نتمناو نلعبوا حنا بشوية tournoi دايزه باش ما كان غنحاولوا نلعبوا rythme، وفي نفس الوقت ما نلعبوش agressif وما نلعبوش شنو سميتو، ما نلعبوش زعما شنو سميتو. صافي مشي انت. oui سي صح. اي واحد، السلام عليكم. خليني داوي. اليوم ان شاء الله جوج حوايج ما نديروهمش، لا نقدروا نديروهم، فهمتي؟ حيت الماتش يكون الدم سخون ما كتعرفش كدير. غنحاولوا ما نلعبوش agressif، صاب بوحديتي هي اللي كاين، فهمتي؟ مثلا شي كره دايزه ما نتلاحش عليها باش نحيدها ليه 100%، فهمتي؟ غنحاول نكادريه وصافي وردو يرجع passe ولا شي حاجة. ما نطولش عليكم الدراري، خليكم مع الماتش، تلاقاو في ال terrain. مانا staff، يلا شوف. هذا مشى الاول. يلا بينا. يلا بينا من الهضرة الهضرة. شي واحد يشري لي يا صاحبي. حرجوا حرجوا عربي حرجوا. ماشي طلع معايا، ماشي طلعوش معايا. نبيل ورا عندي هنا. زيد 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 زيد. ها؟ ما خدام انا gendarme خصني نشبع قلبي عندك. محلاو. المهم اخوتي، نهاية الرحلة في العمارات. الصراحة expérience داز زوينة، اول عام عندي في العمارات داز tournoi مزيانه، وان شاء الله ما تكونش هي الاخرى، باقي العام الجاي والعام اللي موراه وداك الشيء. بغيت نقول لكم خصينا الدراري tournoi. المهم اللي كيتفرج راه عارف شنو كاين. عندي شي هضره دابا نقولها، تحياتي للدراري كاملين اللي لعبوا معايا. ما نقولش زعما انا اللي ناقص هما واعرين ولا العكس، عاوتاني انا اللي واعر ولا هما اللي عيانين. تبارك الله عليهم، كلشي دار اللي عنده الدراري، كلشي عطى اللي في جهدو. ما تشابش العام الجاي العام اللي موراه نتلاقاو في شي مناسبة اخرى. هادشي اللي كان في هاد ال tournoi اخوتي، اللي جا تفرج شاف كلشي قدام عينيه، واللي ما جاش تفرج كيشوف فيديوهات كيشوفها شوية من بزاف. وهادشي اللي كان. تنوجه واحد تحية للدراري ديال العمارات كاملين، وتحية لمول ال terrain، تحية لمنظم ال tournoi و les arbitres كاملين والعالم الفراقي حتى هما اللي مشاركين في ال tournoi. تحياتي لكل شيء، ومازال ان شاء الله غادي نجيو للعمارات وغادي نصوروا فيديو ديال الاجواء، لا يكون شي ماتش هربان ديال بصح، يا اما finale يا اما demi-finale. المهم عينوا الفيديو، وباقي ان شاء الله tournoi ديال المسيرة، وباقي ان شاء الله tournoi ديال المسيرة، وباقي ال concept كيما قلت لكم ان شاء الله ورا رمضان عاد ال concept ديال بصح، شي حاجة اللي هربانه خصها تصدق، داكشي اللي باغي انا يصدق وصافي. وهادشي اللي كان اخوتي، متنساوش واحد ال like، abonner ما ديرش abonner في ال chaîne، شي commentaire زوين بحالكم الخوت. وهادشي اللي كان، تلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.